السلام عليكم خوتي الاعزاء، مرحبا بكم في قناه لديك. مرحبا بكم خوتي في فيديو جديد. اليوم خوتي فيديو جديد راح نروح معاكم صاله قاعه الالعاب الرياضيه خوتي، نمارسوا الرياضه. عندنا ياسر الوقت، كنا مهملين الجانب تاع الرياضه خوتي. ننصحكم انكم توجور وخاصه الحلاقين خوتي، بحكم ان المهنه تاعنا تحتاج الى الوقوف لفترات طويله خوتي. ماذا بكم تلعبوا الرياضه خوتي، ماذا بكم تهتموا بالنظام الصحي، ماكله صحيه، نوم ل6 ولا 7 ساعات في اليوم. ماذا بكم خوتي الرياضه ثم الرياضه ثم الرياضه خوتي، ماذا بكم على الاقل 3 مرات في الاسبوع ونطرينيو خوتي. العقل السليم في الجسم السليم كما راكم تعرفوا خوتي. الرياضه مهمه ياسر للصحه، للسلامه الجسديه، للسلامه العقليه، للسلامه النفسيه خوتي. ترتاح تنفس بعد ما تلعب السبور تاعك خوتي. ننصحكم ياسر سيرتو الشباب خوتي، ماذا بكم تتوجهوا للرياضه خوتي، ما تتوجهوش لحوايج اخرى قادر تضر لكم الصحه تاعكم. نحكي على الحلاقين خوتي بصفه خاصه، ونحكي للناس كومبلي بصفه عامه خوتي. ندوكم الزياره طفيفه خوتي، نخرجوا من الجانب تاع الصالون ونروحوا لبلايص اخرين خوتي. تبعوا معنا، راح نطرينيو حوالي 90 دقيقه خوتي. عندنا ياسر ما جيناش في الصاله، نلعبوا الرياضه خوتي، نديروا الجري، نديروا الكارديو، نديروا رفع الاثقال، نديروا ياسر حوايج خوتي. مليحه الرياضه، حبيت نبارطاجي معكم النهار هذا. هو راهو نهار تاع راحه خوتي، ماذا بيك النهار تاع الراحه تاعك ماذا بيك تستغل في حاجه تفيد الصحه تاعك، وما كانش اهم ولا احسن من الرياضه خوتي باش تقدر تفيد بها الصحه تاعك وتساعدك باش تكون يعني كما نقولوا في كامل اللياقه تاعك خوتي. يعني حتى واذا ما راكش حلاق، اذا راك تمارس في اي مهنه واحده اخرى، الرياضه حاجه لازمه خوتي. كان معكم رزق يوسف، حلاق جزائري مقيم في روسيا. تابعوا معنا خوتي الاعزاء، كان معكم رزق يوسف.
kitchen floor. It seems like you can't take no more. I'm sorry, but when my engine starts, I just can't get enough. I'll let you up and tie you down, so you'll be here, won't sneak around. I'll lace you up and put you on. Running for you every day and night. I'm running for you, gotta move, don't want no ride. So warm me up, cause I know the world is at my feet, yeah. So take me higher, baby, let's go and hit the streets, yeah.